ب boîte à flan وليتر حليب اروح نديروا ابن تحلية رمضانيه بالشوكولا، ولا جربتوها راح تدمنوها وتوليو ديروها كل سهره حتى يخلص رمضان. abonnez وراح نحط لكم بزاف تحليات الشهر الكريم. ما تنساوش تخلونا j'aime و commentaire وتجربوها. الحاجة الاولى، في récipient نحطوا 200 غرام تاع بسكويت تاع الشوكولا مرحي، نفرغوا عليها 80 غرام تاع مارغرين دايبه وبرد، خلطوا مليح حتى يتبسس لنا الخليط وتفرغوه في les verrines تاعكم. هنا يجوكم 6 verrines كبار ولا 10 صغار، ولا تقدروا ديروه في حجم عائلي يعني moule واحد. تسويوه مليح وتروحوا توجدوا الكريمة. هنا في كاسرونه درت لتر حليب، paquet flan تاع الشوكولا، زوج مغارف تاع كاكاو، زوج مغارف تاع سكر، زوج مغارف تاع المايزينا، مع مغرفه صغيرة تاع قهوة سريع الذوبان. تخلطوا بارد في بارد وتحطوهم فوق النار حتى يتقال لكم le mélange. زدت زوج مغارف تاع كريمة سائله، تقدروا تبدلوها بمغرفه تاع المارغرين، مع 100 غرام تاع chocolat noir. تخلطوهم ولا ما دابوا لكم زيدوا فوق النار، خلطوا وتفرغوهم فوق الطبقة الاولى وتخلوهم يبردوا بحرارة الغرفة. نوجدوا une ganache، عندي حليب، نص كاس حليب مع 100 غرام تاع chocolat noir، ولا تقدروا تذوبوا chocolat à tartiner وديروها كطبقه ثالثه، تزينوها بواش حبيتوا. صدقوني غير جربوها ولو مرة بكاسيو، تاني نقول لكم بنه في بنه. ما تنساوش تبعثوا لي تطبيقاتكم.